شلونك؟ شو اخبارك؟ شنو وضعك؟ هذا تعبان ها. انت هنا هذا شغلك؟ هذا شغل. شلون الشغل فيه؟ رعاية ماكو، تعبان. حتى رعاية ما عندك. لا، عندي 175 ما كفي. ما يكفي، قاعد ايجار له ملك؟ لا، وين حد ولا. يعني ملك هم نعمه، نعمه خير وبركة. طلعنا 10 15 ورحنا. عائلة عندك كبيرة لو كم نفر؟ انا اربعة والباقيين اهلي. اربعة يعني وي الاهل. ابوي وامي واخوتي اربعة. اي زين، هذا انت هسه بيش تبيعه؟ بلد. زين، اكو برمضان حركة؟ مو يا احسن. يعني طالع الغموس يقولون؟ قلنا لك 10 15. 10 15. زين، هسه احنا نريد نشتري كلنا من عندك. وزن العافية. ليش يصير؟ سبع وقدر. حسبت؟ إنسانيون ويحملنا عطف كي نمسحه الألم، نجبر كسرا، نحضن قلبا، نروي قوما كم عاشوا ظما في نجدتهم. يعني صار 41,000. يعني هسه اذا بعتنا اياهم بعد 10 تروح من البيت نريدك. عندنا عندنا. زين، وهذا اللي بالخلاط ايش قد؟ هذا؟ اي كم بطل؟ هذا ب 10 يقول 10، يعني يصير 51. زين، انا راح اشتريهن منك ب 100، شنو رايك؟ معزل ورايح دور. ها؟ معزل ورايح رسمي يعني؟ رسمي. قدامك هذا يقول. لا بالعكس، احنا يعني القصد من عندها الله شاهد حتى ترتاح نريدك، لا اكثر ولا اقل. هاي ال 100 وانا خادم. بعد تامرنا بشيء؟ هذا اللي لك. لا، هذا اللي لك. تريد تسترزق بيهن، تريد توزعهن، تريد تخليهن باكر تطلع بيهن، بكيفك. فطور وياه سمكة، دجاجه، لحمايه. والله زين، الحمد لله. زين، هاي مال كيلو لحم، وهاي مال دجاجه، وهاي مال سمكة. بعد ليش خلينا عند الركبة واروح لاهلي؟ بعد انت تريد تعزل، تريد تبقى، احنا بخدمتك. ماكو مشكلة اذا نشرنا التصوير؟ لا، ما خير وبركة ان شاء الله. احنا بخدمتك. بعد محتاج من عندنا شيء؟ والله بالخدمة، خدمتك.